Hello again to a new grammar course. إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا chapter 18 reducing ولا reduction of adverbial clauses to modify adverbial phrases. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نحولوا adverb clause to adverb phrase. ولكن قبل ما نبداو الدرس ديالنا خاصنا نشوفوا the difference between clause and phrase. نشوفوا الفرق ما بين clause و phrase باش نفهموا كيفاش غادي نحولوا adverb clause ل adverb phrase. كما كتشوفوا في هذا المثال after you hear such sounds what did you do. هنا في هذا المثال عندنا subject اللي هو you وعندنا الverb اللي هو hear. ولكن في هذا المثال الثاني ما عندنا لا subject ولا verb، وهذا الverb هذا اللي كتشوفوه هذا verb plus ing. كما كتعرفوا الverb ملي كنزيدو ليه ing كيولي بالصيغه ديال الnoun، اذا هذا ماشي verb، هذا واخد الصيغه ديال الnoun، الصيغه ديال gerund. اذا الفرق ما بين الكلوز والفريز هو انه a clause always has a subject and verb. A phrase does not have a subject and verb. إذا الفرق ما بيناتهم هو أنه الكلوز فيها subject وفيها الverb، ولكن الفريز ما فيها لا subject ولا verb. إذا كنفهموا بأنه إلا بغينا نحولوا adverb clause ل adverb phrase خاصنا نمسحوا subject وخاصنا نمسحوا الverb. وكاين بعض الملاحظات اللي خاصنا ننتبهوا ليهم. لأولهم مين كيكون عندنا different subjects ما كنحولوهاش للadverb clause. when we have different subjects we don't reduce adverb clause to phrase. مثلا في هذا المثال كما كتشوفوا هنا عندنا الادفيرب clause ديالنا اللي هي after my children fell asleep. عندنا adverb clause ديالنا فيها subject اللي هو my children، والمين clause ديالنا I watched TV subject ديالها هو I. عندنا هنا different subjects. اذا هذه ما كنحولوهاش لادفيرب كلوز. ملي كيكون adverb phrase ملي كيكون عندنا جوج ديال subjects مختلفين ما كنحولوهاش لادفيرب phrase. الملاحظه الثانيه اللي كنا عارفينها when we start with the main clause no comma، هذه باينه ملي كنبداو بالمين clause ما كنديروش كاما. اذا دابا نبداو نشوفوا كيفاش غادي نحولوا adverb clause لادفيرب phrase reducing adverbial clauses to adverbial phrases. كما كتشوفوا في هذا المثال ديالنا while two children slept soundly in their beds they dreamed of dragons, fast scooters and other trails. اذا كما كتشوفوا هنا باش نحولوها لادفيرب phrase سهل بزاف. غادي نحاولوا نحتفظوا بوايل ومن بعد غادي نمسحوا السبجيكت ديالنا، غنشدوا الفعل وغنزيدوا ليه ing. من بعد غادي نديروا واحد الخطوه اخرى هو انه غادي نحيدوا هاد دي هادي وغنحطوا بلاصتها تو تشيدرن باش تولي جمله منطقيه بحال هكا. كما كتشوفوا معنا دابا ولات while sleeping soundly in their beds two children dreamed of dragons, fast scooters and other trails. two children كما كتشوفوا حطينا هنا باش تكون جمله منطقيه. خدينا داك السبجيكت اللي مسحنا من الادفيرب كلوز وحطيناه في المين كلوز باش تكون جمله منطقيه، لانه الا قلنا while sleeping soundly in their beds they dreamed of dragons fast soon غادي نسولوا راسنا شكون هما اللي حلموا بالدراغونز. اذا هنا ما غتكونش جمله منطقيه. داكشي علاش حنا هزينا هاد تو تشيلدرن هاد السبجيكت اللي حيدنا من ادفيرب كلوز وحطيناه في المين كلوز باش تكون جمله منطقيه. ولكن الا عندنا واحد السبجيكت في الادفيرب كلوز وفي المين كلوز عندنا نفس السبجيكت فما يحتاجش نحولو لانه نفس اصلا السبجيكت. غنشوفوا امثله اكثر باش نفهموا. دابا غنشوفوا بعض الملاحظات اللي مهمين بزاف. Often has the same meaning of while we can use it instead of it. هنا كتقولنا هذه الملاحظه بانه نقدروا نستعملوا often بلاصه while او often عندهم نفس المعنى. نقدروا نقولوا often sleeping soundly in their beds two children dreamed of dragons. اوكي، نقدروا نستعملوا often بلاصه while، اولا نقدروا نستعملوا حتى الاختصار ديال often اللي هو on. often can be shortened to on. نقدروا نقولوا on sleeping soundly in their beds two children dreamed of dragons. on هي اختصار ديال often. often هي يعني بحال الصينيم ديال while
و on هي اختصار ديال upon، يعني كنختصروا بها upon. الا بغينا نختصروا upon اكثر كنكتبوا غير on. الملاحظة الأخرى a form of be in the adverb clause may be changed to being. هذه الملاحظة كتقول لنا بأنه إلا عندنا في الادفيرب clause عندنا واحد الفيرب to be وباغي نحولوها الادفيرب phrase، اشنو كنديرو be plus ing. هكا باش كنحولوها إلا عندنا المين فيرب في الادفيرب clause اللي عندنا المين فيرب to be يما was يما were يما is يما am، كنكتفي باش بأننا كنحطو be plus ing. الملاحظة الأخرى because is not included in a modifying phrase. هاد الملاحظة كتقول لنا بأنه إلا عندنا because في الادفيرب clause وباغي نحولوها الادفيرب phrase فما كنحتفظوش because، كنمسحو because، كنكتفيو أننا كنكتبو المين فيرب ديالنا كما قلنا كنحطو في الفورم ديال ing. كما كتشوفوا هنا محتفظناش because لأن إلا عندنا because في الادفيرب clause ما كنحتفظوش بها، كنكتبو مباشرة الفعل plus ing. ولكن اللي عندنا while when where كنحتفظوا بهم، ولكن اللي عندنا because ما كنحتفظوش بها. كما شفتوا هنا درنا الفعل plus ing وكملنا حتى لهنا. من جينا للمين كلوز حيدنا الشي وحطينا بلاصتها the mother باش تكون جملة منطقية. نشوفوا المثال الثاني after I fell asleep I began to have strange dreams. اذا شنو غادي نديرو؟ غنحتفظوا after، غادي نمسحوا subject وغادي نزيدو عفوا ing المين فيرب اللي هو fell. after falling asleep I began to have strange dreams. وكما قلت لكم خاصكم الا عندكم مثلا هاد السبجيكت اللي هنا مختلف على هذا، يعني ماشي different subjects كما قلت لكم في الاول. الا كان different subjects فما كنحولهاش للادفيرب phrase، ولكن كندوي على انه الا كان نفس الشخص، يعني هاد the mother وهاد الشيء راه نفس هاد الشيء على ما كترجع على the mother. اذا هنا اصلا نفس السبجيكت اوكي غير واخد اشكال مختلفه. اذا هنا الا عندنا مثلا بحال هكا في هذا المثال هذا the mother اوكي، وعندنا هنا الشيء على ما كترجع على the mother نفسها the mother غير باش نتفاداو التكرار. اذا هنا من حولناها للادفيرب phrase اشنو درنا the mother حيدنا الشي ودرنا the mother باش تكون منطقيه. لان الا قلنا hearing strange sounds she grew worried عفوا غادي نسولو شكون هي الشي. اذا داكشي اللي حطينا the mother باش تكون جمله منطقيه، ولكن هنا عندنا نفس اصلا السبجيكت I. نشوفوا مثال ثاني when they realized what had just happened they began to laugh. غنحتفظوا بوين، غادي نحيدوا السبجيكت ديالنا وغادي نزيدوا ing الفعل ديالنا. وكما قلنا كما كتشوفوا day اذا ما نضطروش نبدلوها، اذا الجمله غتبقى منطقيه. when realizing what had just happened they began to laugh. ملاحظة أخرى a modifying adverbial phrase may follow the main clause. يعني ممكن نبداو بالmain clause، ممكن نقولوا they began to laugh when realizing what had just happened. ممكن نقلبوا الترتيب ديالهم. نشوفوا شويه ديال exercises باش نفهموا اكثر. نشوفوا المثال الاول while I was walking to class I ran into an old friend. اذا هنا سهله. اش غنديروا؟ غنحتفظوا بوايل، غادي نمسحوا السبجيكت وهذا الفعل ديالنا الاساسي غنزيدوا الاي ان جي، هو اصلا بالصيغه ديال الاي ان جي. اذا غنخلوه كما هو while walking to class I ran into an old friend. نشوفوا المثال الثاني before I left for work I ate breakfast. اذا غنحتفظوا ثاني before، غنحيدوا السبجيكت وغنزيدوا ing الفعل الاساسي وغنقولوا before leaving for work I ate breakfast. كما شفتوا هنا الفعل كان في الباست ورجعناه
في البريزنت من بعد ما حولنا الادفيرب phrase. نشوفوا المثال الثاني. Because she needed some money to buy a book, so cashed a check. إذا هنا عندنا because ما غنحتفظوش because لأن كما قلنا ملي كتكون لنا because كنحيدوها وغادي نقولو needing some money to buy a book, so cashed a check. So thank you and see you later.